سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله. سبحان الله سبحان الله. لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبهما وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. سبحان الله.